في راسي حاسه منا. على قعدنا نضحكوا، راه مازال ما ديرش، دايرة K زائد K كم تساوي. طيب. هذاك الصعب زعما كون نعيط لك ونقول لك. عيطي نوخروه لك. ما عنديش، كون عندي نعرفن. نوخروه لك؟ هي صاي وخري لها الفيغ ولا؟ واه نوخروه لك. هي صاي. هي صاي دونيفرسيتي نعطيك صوري ال CCP عندك دروك. البنات غير salut البنات، رانا عاود ولينا. كانوا des clients عندي في المحل، c'est pour ça قطعت ال live باش يكونوا على راحتهم. البنات غير salut البنات، رانا عاود ولينا. طلعوا لي ال live، زهوا لي ال live، الله يخليكم. نبغي ال live لدروك يكون زاهي البنات، ما تخلوش ال signal يغلبكم ويغلبني البنات، الله يخليكم فضلا وليس امرا. اهلا الزين عفاف الاموره، اهلا بك حبيبتي. البنات شوفوا لي هذا الموديل كيفاش جاي. البنات شوفوا كي شباب ال léopard، dédicace الالهام ال léopard. اللي ما يبغيهاش يموت يخبش. البنات بارطاجوا لي live الله يخليكم. البنات يلا البنات ال partage والدعم الدائم. هاو يليق نديرو dédicace لسوسو مقلشه حبيبتي، dédicace ليك عمري léopard. دروك هذيك 4 زائد 4 عرفنا بلي انتحال الشخصية، راهي وحده انتحلت الشخصية تاعك صاي. دروك سوسو مقلشه على سلامتك. شكرا حبيبتي اميره بشخصيتي. les modèles بكل يشبهوا شوية لبعضهم بعض، بدري شوية. شوفوا الموديل هذا في الفيرساج. البنات غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع. هكا هكا يقولوا. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل اللي خدمناه. هذا شوفوا البنات، شوفوا البنات هذا الموديل الشباب، يعني ما يديموداش البنات. خدمناه رانا في 3 سنين رانا نخدموا فيه ونعاودوا فيه. c'est pour ça قعد هو يعني في القمه، يعني موديل classe، موديل شباب à rayures في الغوج. يعني شوفوا الكتان تاعه في البرودي كي شباب، الله يبارك ما شاء الله عليك عمري، الله يحفظك. قشك كاع شباب وانت يا شابه عليهم. شكرا حبيبتي ربي يخليك. شكرا انفال السويدي. قال لك هذيك ملاك مصطفى ما شاء الله عليك اسماء تهبلي. شكرا عيونك اللي هبلوا. البنات بارطاجوا لي ال live الله يخليكم فضلا وليس امرا. شوفوا هذا ال rouge qui bouge البنات، شوية نبدلوا les couleurs يعني و les couleurs صيفية شابه. هذا الموديل شباب بزاف à rayures البنات، كنتم تعرفوا ال à rayures راه très à la mode، même معمره les strass. شوفوا في الكتاف فيها هاد الجوبه ثاني strass البنات. مالك شكرا، شكرا على النجوم والقلوب انفال السويدي. يلا البنات الله يخليكم ال partage ال partage ال partage، max de partage. ام دعاء شكرا لك على القلوب. ولكن نخلك هذوك زوج ولا c'est pas la peine؟ ما تحت orange وال vert rose. شوفوا البنات هذا الموديل، شوفوا كي جاي البنات. هذا ال vert شباب، هذا وراني نشوف روحي به، يبان la crème كيما قالت ال pistache، la crème تاع ال pistache البنات. Top، شكرا. شوفوا البنات، قلت لكم فاطمة la crème شباب، la couleur شابه. La crème. ولا اروع، شكرا حبيبتي. البنات، جبت لكم les couleurs d'été، يعني les couleurs صيفية vraiment شابين. شوفوا la couleur ال rose، فيها deux couleurs البنات، فيها ال rose. ها غدوه نعاود نلبسهم، ما نجمش نلبس لهم. ساره ساريتا toujours top عمري، شكرا حبيبتي. واش عملتي شعرك؟ بالي خطا علينا وصفه. ها ها ها، ما درت له والو حبيبتي، شعري هو هو. حممت في الحمام في افراح الجزائر، انا بروحي نخلعت في شعري، وكوافت لي الاخت فطوم حبيبتي تما تخدم، دارت لي بالياج هكا. قالت لي نبدلوا ال look، راكي مع اللبسه ولا مع شعرك؟ هاني نقول لها، قالت لي واش درتي لشعرك؟ هذا ما كان. ولا اروع، شكرا حبيبتي. شوفوا البنات، الفيرساج البنات فيها deux couleurs، فيها نلبس لكم ال rose. تشوفوني بها البنات، قولوا نلبسها ولا ما نلبسهاش؟ غادي نلبسها، غادي نلبسها. تشوفي وراه ال rose، شوفي هذا هاكي. هذه rose ولا mauve؟ rose ال mauve راها. شوفوا البنات ال rose تاعها كي شابه البنات، درتها مع هذه ال mule strass البنات. قولي لنا على la taille، واش من taille؟ Les tailles من 40 لل 46 البنات، les tailles من راكي شابه الله يبارك، شكرا حبيبتي، شكرا البنات. شوفوا la taille من 40 لل 46، راني لابسه 40. يا درا كي جاتكم ال rose، يا درا ال rose، يا درا ال rose البنات، يا درا ال rose. ال live راه يبان flou، ما راهش يبان مليح والله، mais je pense pas علاه. عطيني هذيك مليحة تهبلي، شكرا. الشيح، شو الشيح؟ واو شكرا. في الفيرزاج البنات روعه. واش ندير له؟ ما بغاتش تدخل تبان. البنات شوفوا لي هذا الموديل كي شباب البنات، كي روعه، كي grave. شوفوا les strass اللي فيه يجي محجر البنات. شوفوا راني لابسته مع ال rose، تشوفوا انه عطاني ال sabot فاطمة حاشاك راه تما. شوفوا البنات الموديل هذا، شوفوا هذا يجي strassé البنات محجر، شوفوا كي شباب. غادي نلبسها، لبست ال orange، orange كاع ما لبستهاش، وغادي نلبس لهم ال bleu، فيه deux couleurs البنات. الصور راها عيانه. لا، الله يبارك عليك يا الزينه، شكرا. راني مسحت لكم la cam، راني مقواهم لا يسينيالي وراكي هبلتيهم. شكرا رمال الجنوب، شفتي هب راهم كاتليني بال signal. والله البنات راني عيانه وعيانه وعيانه، والله راني ما راقداش كيما يقول لك، مانيش راقده يا حواجه. هذا شابه خرجت عليك، شكرا. وراني ما بغيتش نبخلكم بال live. ايا وين راكم البنات؟ عطيني ال bleu نلبسها. الو سلام. بزاف غاية ليدين كيف هو عندك ثاني نهار توصل. يا شوفوا البنات la deuxième couleur، راني نقول لكم واو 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 البنات، couleur تاعها شابه بزاف. ننجم نخدم معاك، نبيع لك السلعة وتعطيني نسبه. مرحبا بك في بلادك، راكي ما شاء الله والله يبارك. شكرا سلسبيل، ربي يخليك على سلامه. توصلي لتونس؟ لا ما نوصلش لتونس، يعني لا كي باغية نوصل لك les environs تاع الشرق تما. الصورة ما راهيش تبان صافية. واش ندير لكم؟ نحبس ال live، راني غير نقطع ونعاود، ما على باليش علاه راهم يسينياليو فيا البنات. شوفوا البنات هذا الموديل ثاني، حبوا كارت نعاود نمسح لهم الكاميرا. شابه بزاف حبيبتي، شكرا عيونك الشابين. شوفوا ال bleu تاعها كي داير. تهبلي زينة علامة علامة علامه. شكرا لويس سيباستيان، شكرا. نجيك في ال privé، مرحبا بك حبيبتي. نلبس لكم موديل اخر ونرجع للبنات. كانوا يعيطوا شاه درتيها؟ عجباتك؟ ما شتكش عليها اختي، تقيسي غير واحدة. قال لك والله bien sûr. تبرد الحيل ولا كريم. روعه وجاتك روعه اكثر. اليوم répondez على الواتساب اختي، شكرا. زعما علاه ما تقولوش السعر. واو الصيف. شوفوا البنات هذا الموديل، البنات هذا موديل شباب. مشكل في ال signal البنات. غادي نزيد لكم موديل اخر ونقطع ال live، بالك غدوه ولا غير غدوه نكمل لكم السلعة. لا غالب السلعة راهي بزاف، بصح ال live يعني ما راش في صالح اليوم. نرسلو حتى لاقصى الجنوب. حبيبتي انا ما قلتلكش راكي تتمسخري، غير ما عرفتهش. راكي روعه تهبلي، تنحي الغمة ناري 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 على جماله. وشكرا حبيبتي ريما الجلوب، سلعه شابه وانتي زدتي شبوب ما شاء الله. شوفوا البنات هذا الموديل، شوفوا بصراحة شباب بزاف، قوة البنات. حلات على الروح البنات. اسمع تقولنا تقول نتوما زوج قبلوا غير الحلات. ايوا في هذه الحلات كيما قابلوها انا والله ما شفتها. من ومن قابلوها لي اللي انا نلبس وما نشوفهم، ما يلبسوش ويشوفوا. لا ماشي انتي. ها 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 ها. شوفوا البنات هذا الموديل شباب بزاف البنات، صراحة يقتل. قتلها فاطمة، قتلها. هيا عطيني نلبس غوب. ما عييت الصاي وال signal راه يقتل. البنات شوفوا دخلت لكم à peu près في les robes اللي جبتهم، غادي نوري لكم quelques robes خاطرش ما غاديش نقدر نلبس لكم، يعني ال live راه والو وما عجبنيش اليوم ال live، وقيلا ما رحبتوش بيا ولا ما توحشتونيش، c'est pour ça راني مقاطعتكم فاشيتكم. هيا راني فاشيتكم البنات، فاشيتوني ولا تصالحوني؟ يلا شوفوا البنات هادو les robes شابين باردين حلوين زينين. كاين وحده هنا مديت لها وصفه تقوي الشعر، عايشه مديها لي حبيبتي ماذا بيا عليها تمسخر راهي معايا في ال live، ما كيش تباني مليح. ها مانيش نبان مليح، راني نعيي في روحي باطل، c'est pour ça قلت خلي غدوه ولا السبت نعاود لكم ال live ونعاود لكم les modèles اللي دخلوا، ما نقدرش هكا. على سلامتك اسماء، انت دائما في القمه. شكرا احمد بان. عندك les mules؟ عندي les mules oui حبيبتي، كنت نوري فيهم بصح صراحة ال live ما راهش في صالح اليوم ابدا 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 ابدا. تعرفوها هذه يعني اني خصمتك يوم. تعقليها شتيها امو اف انت بتكلمني نمد لك عمري والله لا مليحة ماذا بيا. هذاك ماشي تاع جيلك تاع جيلنا. هاي ونمد لك عمري والله راه في جيلنا اختي. ما كيش تباني مليح. ها signal ربي يبارك. شكرا هشام نمد لك عمري والله مليحة. شكرا حبيبتي ربي يبارك. شكرا البنات. شوفوا لي هادو les robes اللي طلبتوني على les robes، هادي روب شابه فيها هادي la couleur وفيها le pistache. شوفوا شابين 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 البنات يعني. رانا فرحانين بيك مليون مرحبا. شكرا لويس سيباستيان. على بالي بلي كاين شي وحدين راهم ميتين بالفرحه mais راني هنا، وكاين شي وحدين يضربوا غير هاك وهاك. ما شاء الله عليك. شكرا حبيبتي شكرا. نلبس لكم موديل اخر ونرجع للبنات مادام راكم طلعوا ال live. ها هي هاي عندك ال bleu فاطمة. فاطمة نلي وين راكي اختي؟ انا ماشي طويلة، je suis لابه طويلة. شوفي la robe هادي اللي عجباتك. شوفي كي جات على حبيبتك. البنات قلت لكم انا كي نروح نلبسها وتشوفوني بيها. البنات شوفوا لي هذه la robe نجمة البحر. شكرا لويس سيباستيان، شكرا على النجوم وشكرا على القلوب. شوفوا البنات راكيني اللي عندكم توصيل كربلاء oui حبيبي، مانيش عارفه كربلاء وين جايبتها، عندي خدمة التوصيل. شوفوا البنات هادو les robes باردين تاع خرجه البنات اللي طلبتوني عليهم. شوفوا البنات شابين بزاف البنات. شوف يهبلوا les robes oui حبيبتي يهبلوا. يا دار les couleurs كي دايرين هبال. oui سيباستيان في ال grave في ال top. عندكم ولايات؟ oui. ما كاش زيك اصل، هذا وقيلا مصري ولا مصريه. يهبلوا. شكرا، جاتك شابه، شكرا. كاين وحده ان شاء الله تكون معايا في ال live، الا قد تشوفها كي جاتني لايقة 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 لايقه، يعني جاتني تهبل. basket mule، راني نقول لكم classe de classe، وماشي غاليين البنات، خفاف وشابين تاع خرجه. واو. صح، صبري معايا اختي، دوك تجي نسقسيها. قولي معايا. شوفي هنا، قولي تم، قولي قلت لهم هاي commande sur commande، كي يقولوا لي ما قالوا لي شكون من الاول، راني جايبه غير حبيباتي. الا راهم intéressées نجيب لهم، تماركي وتفيرسي ونجيب لها. ولها تاع الناس راني جايبه، ولا لا كي intéressée نجيب لك. قالت لك كوموندات. ما شفتهاش، قول لها كون عيطتي هنا عندنا، انا غير تكومونتي لينا كاع يكومونتي لي نجيب لهم بال versement. فيهم les tailles؟ oui حبيبتي فيهم les tailles. شوفوا لي البنات هذا الموديل شباب بزاف، هذا فيها ال rouge، ال rouge تاعها ورا. هذا الموديل البنات فيه deux couleurs، فيه هذه la couleur وفيه الغوج. فاطمة ما شتيش الغوج تاع هذه؟ بوتيك بالك ما دخلتهاش، دوك تدخل هذه، بالك هذه السيمانة دوك تدخل الغوج تاعها، بصح ال bleu تاعها تدخل. شوفوا البنات كي شابه، ولا تاعها اللي تجيبها original، ولا من بعد تقول لك عيطي كيفاش نتواصلوا معاك. غير هذه تاع البحر. oui حبيبتي. شوفوا البنات دوك انا نعيط لك، انا نعيط لك ونقول لك شحال. هادو les couleurs البحر والقدام. oui حبيبتي لويس سيباستيان، بصح les robes شابين البنات. هما يجوا انا نقول لهم ديروا شحال من متر فيها. لا لا غالب جابه بزاف شاب. ويا دوختني كي داير. اسماء اسماء مالها؟ مانيش عارفه انا، دوك نقول لك شحال. باقي هي مكتوبة عندهم هكا. شوف كي شابه، شوف شوف هبلتينا من لوكا يا زينة، ربي يحفظك وما حنحبك. شكرا ربي يحفظك، شكرا. شوفوا البنات هذه شوفوا هذه كي جاتني، هذه تحفة، هذه سينما تاع الحيط. اسماء والعالمية يا هضره البنات، هذه كي جاتكم هذه la robe، la robe تاع خرجه البنات. شابه بزاف البنات، شابه شابه كي دايرة ولا انا déjà غادي ندي حبه عليا تمرك تغاشي لينا. انا وليدي ها هذيك تاع دوب تكيات غادي تدي وحده. طاب هبلتينا يا ملوكه. غادي تدي وحده. تشوفي عمي نوردي غير حال برا. ça va طاب هبلتينا يا ملوكه، شكرا تهبلي، شكرا. جاتني شابه فاطمة، جاتني السلعة طاب طاب. شكرا شكرا يا درا كي جاتني البنات، جاتني شابه. يوخري هذه سبونطان. لا عاود قولي لها ندخل معاك شريكه. والله العظيم عاود. هذوك انا عجبتني بصح كي جات صغيرة. هكا حاجة بالخوف. شوفوا البنات هذا الموديل تاع العين، شوفوا هذا فيه، شوفوا هذا شا فيه les couleurs، وريني les couleurs اللي فيه. ما جبتهاش غير هكا، خليها تما، ديرها لي في بورصه، ديرها لي في sachet. شوفوا البنات les robes اللي طلبتوني على les robes، كاين ال blanc، كاين نلبسهم وقيله وراهم les couleurs. يا اختي ما قديناش على هاد السلعة، هادي الخطرة سلعه fort، سلعه grave. ايوا وقيله دوك تدخل، جبت لكم هذه فيها les couleurs بصح دوك تدخل. صح عطوني هذه ال Christian Dior، خليني Christian Dior صح دوك نلبسها. هاي فوت هذا مثل طيب. زيدي لي غير couleur فيها ثالثة. 4. اللي يدير لك هكا الزر شي رايحة على بالي بها. هذه تاع الانوثة. هذيك موديل الغابة، هذيك طاطا قالت لك الغابة. لا هذا هذه تاع الانوثة، هذه يدير لك هكا تاع عقلي تاع هذاك تاع لا تاع هذاك اللي حسبه شيره هو يتمشى هكا. ما جبتش، عطيني حبو كيف فاطمة. هبلتينا يا ملاك، les modèles غير top، غير ال top وانتي top، وتدخلي في القلب. شكرا. بغيت نشده صاي les crêpes. البنات جبت لكم من هذه الخطرة، داري كل خطره نجيب لكم حويات. كنا نقول لهم البنات شوفوا هذا style، شوفوا هذا تجي كي chemise، robe chemise. البنات فيها واحد العفسة من اللور غادي نخيرها فيكم، غادي تكركر بالضحك. شوفوا البنات هذه الخطرة جبت لكم des crêpes Prada، شوفوا كي شابين، ال rose، ال orange، les couleurs d'été، شنو تقولي عليهم فاطمة؟ البيج شابين، غير شابين يا حواجه. شوفوا le noir، هيا شوفوا البرادا البنات، des crêpes Prada البنات. شوفوا البنات des crêpes Prada، عندكم شح توريتي كاع Prada les couleurs. واه شوفوا شنو جبت لكم. شوفوا الفيرساج داروا حتى في les crêpes. بصح البنات جوج حبات التواله البنات، هادو غير سربيتهم غير هاك قبل ما يجوا للحانوت تسرباو. من عليا العنيا دول حبيبتي هبة الرحمن. شوفوا les crêpes Versace البنات، يا شتوها نتوما les crêpes Versace، شتو بوتيك مالك تجيب لكم يا حواجه؟ اسماء والمفاجآت، اسماء والمفاجآت. شوفوا les crêpes Prada، شوفوا les serre-têtes Prada البنات. شوفوا البنات كي جاوني يا حواجه، serre-têtes deux couleurs شابين. برادا صغير، الصور غير واضحة. شوفوا برادا صغير وبرادا كبير البنات، اللي عندها غير حل الشعطوطه من التحت جبت لها باش تلمها. خممت في الشعورات الكبار والشعورات الصغار. حسبت لي عندها 25 شعره. شوفوا هادو مساسيك عندكم les étiquettes. شوفوا في الفيرزاجي، خلوا لي وحده هذه ديال سيباستيان، وحده اللي مع بنتها ما فهمتكش حبيبتي. شوفوا البنات اللي عندها robe Versace، شوفوا شوفوا لاستيك Versace. les crêpes Versace شابين علامه. هادو زوج حبات طويله. من سعيدة الحظ، هل يا ترى من سعيدة الحظ راهي معانا؟ شوفوا هادو les serre-têtes Prada، كاين هاك وكاين هاك، جيبي نوري لهم يا خوتي. شوفوا سقسي الاخرى شتدي اختك قالت لك اخرى. شوفوا البنات، هذه la robe ما حكيناش عليهم، الحكاية حبست في النص، غادي نكمل. هبه الرحمن، واش من ال couleur بغيتيه؟ شوفوا البنات، هذه فيها واحد العفسة من اللور. يا درا هذه العفسة كي جاتكم؟ يا درا فهميهم فاطمه، وري لهم هذيك غير هكا منا بصح هزي تكمليها. شوفوا العفسة اللي فيها، شوفوا. تنحل هنايا. هذه تنحل غير هاك، هذه تنحل حتى لتحت. هذه تنحل غير هكا، واحد يسكر راحت عليكم partie. مفاجآت. الزينه، صوره غير واضحه. واش باغي ندير لكم اميراتي؟ شتي لي كاع هادو les modèles وكاع هادو يحوج، انا ندب وجهي صباح وعشيه. شوفوا البنات. فرطوا في الحلات. فرطوا في الحلات كما قلت لك. فيها عفسه من اللور، الصح تاعها راه من اللور، هاد من التالي، من الاخر. وفيها حله. قالت لك خلوا لي la robe مع اللي راني مع بناتها وحده. شوفوا البنات كي دايرة في الظهر. فطعمه. شوفوا، فيها ال noir البنات وفيها هذه la couleur. Toujours زين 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 زوين. جيبي لي هذوك les serre-têtes تاع les couleurs. هايوا هايوا حواجه. صافي، غادي نحبس، غدوه نكمل لكم. وقيله اليوم قلت لكم مانيش في. شوفوا البنات، جبت لكم ثاني هادو les crêpes هادو. شوفوا كي شابين اللي تكوني دايرين. ما عطيتونيش هذيك la robe، هذيك هكا bretelles نلبسها نختم ال live. شوفوا البنات، علاه اختي الله يبارك فيك، جبت لكم، قلت لكم انا كي نروح يليق لي نجيب هذه طافيتها تلبس مع هذيك la robe اللي داتها سوسو. ايوا واه، جيبيها لي وجيبيها لي. مساء الخير، توحشناك، طلتك راكي تفاجي فينا. آية الرحمن، شكرا. خدمي عقلك شويه. مالك حبيبتي؟ حنبوك la robe عراس بنات كاينين حبيبتي، يا درا الالوان. كنا مطبقين. يا رواح يا رواح. ها هي، اتمنى منك. عطيني نلبس هذيك ونلبس الصفرا. وتوري، لا، لبسي الفيغ ووري الصفراء. هيا غدوه عطوني كاع les modèles اللي لبستهم. طوحيش. عطوني الصحة تاني. بغيتك خاب كده. هذاك الصحة. انا هزانتها. البنات، شوفوا شا لبست لكم. كيما هكا وقولوا العقيد. هيا كيما هكا، قالت لكم العقيد deuxième femme. شفتوا فاطمة اش قالت لكم؟ كيما هكا وروحوا للعقيد من الاخر. شوفوا البنات. ال cortège اللي خبط الباب الدار. ايوا، شوفوا البنات، معها هذه la ceinture. النقطة اللي فاتت ما لبست لكمش معاهم les ceintures، كانوا عادة ما وصلونيش. صح، اللي تدي تاعها تدي، نعطوها les ceintures تاعها. يا درا يا درا البنات، يا درا يا درا ال vert pistache وكي جا تهبلي، ما شاء الله، هبلتينا بسرعتك، top top. ام صهيب، ربي يخليك حبيبتي. شوفوا البنات، شوفوا البنات. لا، نلبسها الصفراء. عطوني الباقي les couleurs تاعهم، جبتهم المرة الاولى، وال blanc والنمر. كملوا. صح. كملوا. واحدة كلها. هذه غير هذا. عطيني. اخرين ال motif يتبدل. صح البنات، فيها deux couleurs، فيها léopard. شوفوا. اش عندي؟ شوفوا léopard، واه، هذه جاية léopard بال blanc هكا. شوف. كي داير، خليها. شوف. جاك top، شكرا. دوري دوري. ديري لنا فوتو شوية. ها شتي شي من بعد رسليها لي، رسليها ليا. جبتي ال basket؟ oui، ما رسليها لي، عاودي زيديني وحده. نشرها باش نديها في la page. شتي top. رسليها رسليها لي، رسليها البشرة. جبتي ال basket؟ oui حبيبتي. ما جبتي، مازال ما دخلوا. ها تاعش basket كي دايرين؟ كي دايرين بصح قلنا كي دايرين، بقاو نقولوا لي. انا ام ايمن راني ديت ليك، درت ليك partage. مرحبا بك حبيبتي ام ايمن. دروك ال live راه يطلع، اللهم بارك. حمبوك ورينا les baskets، دوك نوريكم كاع غدوه كاع تقولي les baskets هذوك تاع اللي كنتو. تلبسي معاها ال vert. تلبسي معاها ال vert. شنو 40؟ 38. انا وليت نلبس 38 يا حواجه. لا موديل كبير. طلع ال moral روحي. البنات شوفوا لي هذا الموديل، انني لابسه 38 البنات، جاني شوية مزير. شوفوا الموديل هذا كريستيان ديور البنات اللي جبتها لكم، راني لابسه 38 ما ديروش عليا. هي فيها من 38 لل 44 ياك كاين 38. لابسه 38. شوفوا البنات كريستيان ديور اللي جبتها المرة اللي فاتت. صاي هذا وين. شوفوا البنات كي شابه، قلت لكم في اللبسه تبان انني لابسه 38 mais normalement نلبس ال 40، بصح لبستني زعما جاتني juste شوية مزيره. فيها les couleurs البنات، غادي نلبسها. ما عطاوني وحده حبه واحدة اخرى rose، نلبسها ونوريك. هذيك في ال taille ثاني 40 باش ما نوري لهم، جاتني مزيره بزاف. ربي يحفظك، شكرا حبيبتي. صح وري ال rose ومن بعد تسمى. شوفوا البنات فيها quatre couleurs البنات، فيها ال rose، فيها ال vert. غادي نلبس لكم البيج تاعها ونوري لكم ال vert الاخرى، ال vert clair. قالت لك لا نلبس 40. غادي جيبيها جيبيها. ما تلبسيش هذه اللي جبتيها، هذه déjà وهي فيها. هذا اللي جات لي، جات غير شجا، جات هذيك من ال noir. جاو 8 8. لا فاهمه 8 8. ها هذا هو والله هذا كتبتيهم قديما. انا حسبهم 8 8. عطيني معليش اي فردة منها واش تبين. شوفوا البنات البيج تاعها ورينا ال ballerine اللي لبستها، ماشي ballerine. شوفوا البنات هذا ال sabot ثاني هذا، شوفوا البنات حاجة classe البنات، strass complet. شوفوا la marque ساراب. كيفاش نشري من عندك حبيبتي؟ بعتي في الفايبر ولا واتساب، ميسنجر، صفحه، ديري la commande تاعك، confirmer la commande تاعك ب la taille الا كانت كاينه، نبعثوا لك CCP. لا راكي بعيده، تفيرسينا، تصورينا talon، نبعثوا لك، ما كاش مشكل حبيبتي. خاصنا ملايات الاعراس، كاينين حبيبتي. شوف موديل جديد هذا البنات، هيا صوريني تشوفي. شوفوا فيه البنات، فيه quatre couleurs، دوك نوري لكم. شوفوا البنات، فيه هذه ال vert. غدوه ان شاء الله كي نعاود ندير لكم ال live نعاود نلبس لكم les couleurs اللي ما لبستهمش. فيه هذه ال rose وفيه ال vert اللي لبستها البنات، البيج. وخلي في الميسنجر بعثتك سلام شحال هذه. كي داير الموديل؟ شوفوا البنات، شابه بزاف البنات. هذه قادرة نتهودوها تولي هنا، هذه غوب كيما style chemise، شابه بزاف البنات. شابين البنات هادو، des robes طوال، موديل جديد. هاي اي نلبس لهم la robe طوال ونكمل. مازال ما درناش les prix. كنت لابساتها. البنات شوفوا لي هذا الموديل، صوريني بهذا عجبني. شوفوا البنات هذا الموديل البنات، شباب بزاف، فيه 48. واش هو les robes فيهم حتى ال 44، يلبسوا ال 46 le maximum البنات، جايين وافيين البنات. شوفوا لي هذه la robe soirée، classe classe classe، وشابه شابه شابه. شوفوا البنات هذا الموديل، يلا زيدي واحدة اخرى. يا ترى كي جات؟ البنات شوفوا لي هذا الموديل، سمحوا لي البنات، هذه la robe soirée شابه. يا دار كي جاتك فاطمه؟ ما عطيتيناش كاع لي مرايك. شوفوا البنات، شوفوا صورتك شنو باش تبان لهم البيت. شوفوا البنات كي جاية. البنات موديل تحفة، موديل شباب، موديل شباب البنات. البنات نقول لكم شكرا على المتابعة، شكرا على الاصغاء، شكرا لكم على الدعم البنات. البنات نتلاقوا في live اخر. نقول لكم les modèles ما كملوش، مازال كاين les modèles بالهبل، ما يكملوش les modèles مع بوتيك ملاك كل يوم والجديد. مازال كاين les modèles، ما قدرتش نهار واحد ندير لكم كاع les modèles. كما عرفتوا باللي اليوم ال signal ما راهش في صالحي، يعني ال signal راه كاين بزاف، ال live ما راهش في الصالح تاعي. كاينين 2 XL 46 48، كاين حتى 50، كل موديل وشافيه les tailles تاعه. المهم البنات، les modèles تحفة في المحل، les modèles classe de classe في المحل. هذا اخر من يعني موديل في نهار اليوم، ال live تاع نهار اليوم. كاين les modèles بزاف بزاف البنات، بصح ما قدرتش نديرهم، بالك غدوه، بالك غير الغدوه، بالك على حساب النهار اللي نكون مليحة فيه. والله اليوم البنات كنت عيانه وكنت جاية من ال voyage كما راكم عارفين، وما بغيتش نبخلكم بال live، ما بغيتش، بغيت نشوف، بغيت تشوفوني يعني ب les modèles ملبوسين كما عودتكم، خاطرش les modèles كي تشوفوهم يعني في les cintres وملبوسين ماشي كيف كيف. يعني الموديل نحقروه وما نعطوش قيمته كل ما نلبسوهش. كما راكم تشوفوا، اخر موديل لنهار اليوم ال live، يعني ماشي اخر موديل جديد في البوتيك، كاين بزاف موديلات دخلوا يعني وما قدرتش نلبسهم كاع parce que ال signal اليوم كان خباط وال live ما كانش في صالحي. معليش البنات، شكرا كاع ليكم اللي تابعوني، شكرا كاع ليكم اللي بارطاجاو لي. ما تنساوش بلي كاين مسابقة ال partage ان شاء الله هذا الاسبوع. سلمي على فاطمة وبشرى، كي راكم الزينات؟ شكرا لويس سيباستيان. البنات، ان شاء الله باذن الله كي تدخل بشرى رانا نجتمعوا انا وياها ونشوفوا الفائزه. ما تنساوش ال partage والدعم. البنات، قبلاتي تحياتي من بوتيك البنات ملك، نقول لكم الف سلام، الف تحيه، 58 ولايه. تهلاو في روحكم، قبلاتي و bye bye.